السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا. رجع لكم حلقة جديدة نساوي سلطة بطاطا مع بيض، سهلة كتير وسريعة وكتير طيبة. بدكم تحبوها تدلون عليها إن شاء الله. مكوناتها قليلة كتير، على بركة الله نبدأ. شو بدكم؟ بدنا البطاطات هدول أنا سلقتهم بمية وملح وزيت وشوية كركم عشان يطلع لونهم أصفر مثل شايفين. 4 بيضات صغار سلقناهم كمان 5 دقايق على نار وسط. بدكم خيارتين صغار فرمناهم ناعم. بدكم بصلة صغيرة فرمناها ناعم. بدكم شوية زيت 3-4 معالق كبار. بدكم شوية فلفل أسود يعني نص معلقة صغيرة. بدكم كمون نص معلقة صغيرة. بدكم ملح نص معلقة صغيرة. وبدكم ثوم بودرة شي نص معلقة صغيرة. شايفين شلون؟ خلصوا هدول. هلا شو بنساوي؟ على بركة الله البزنة كفوف مثل ما شايفين. هلا نهرس البطاطات شعب صغيرة والبيض شعب صغيرة. شايفين شلون؟ نهرسهم هرس بالشوكة وبالسكينة، نخلطهم مع بعضهم ونحط معهم بقية المكونات. فهيك إذا بدكم تعملوا هيك بالشوكة بصير كمان أسرع. شايفين شلون؟ هي بتاكلوها كسر صفرة، عشاء، غدا، اللي بدكم إياه، كتير طيبة. بدكم تدعونا عليها إن شاء الله. شايفين شلون البطاطا صارت على صفار من الكركم اللي حطيتها بالمية تبع الغلي. بدكم تقللوها كتروها انتو على شو ما بدكم. هلا البيضات كمان تهرسوهن، تفرموهن بالشوكة كمان ناعم. هاي كمان على السريع. شايفين شلون؟ هاي البيضة الرابعة. انتبهوا على حالكم. هلا بدنا كمان للزينة وكمان للطعمة كمان. إذا عندكم بصل أخضر الحلوة مو الحاد، اسمه بالإنجليزي تشايبس، يعني بصل أخضر حلوة ده بيطلع بالجنينة. طيب هلا بنجيب منه من الجنينة ونحط معه هاي ملح، فلفل أسود، ثوم، كمون، خيار مفروم، بصل مفروم، نحط هلا زيت كمان. طلعت عجنينة. هي التشايفز بالانجليزي، بصل اخضر صغير ناعم طيب كتير. ها بتفرموه على وشها بالمقص كثير سهل. شوية زعتر اخضر كمان هحط على وشها. شو ما بدكم انتو حطوا. وهي على وشها كمان نعناع، حرق نعناع هيك ولا احلى منها. يا سلام يا سلام. ان شاء الله جربوها وتعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء عندي سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.